السلام عليكم. نبداو دونك الخدمة نتاعنا. باهي، soit f l'exercice numéro 1, soit f la fonction définie sur LPV de moins 1 par f de x égale x au carré plus 3x plus 3 sur x plus 1. On désigne par CF sa courbe représentative dans un repère orthonormé R au IJ. Étudier les variations de f. Montrer que la droite delta d'équation y égale x plus 2 est une asymptote. Préciser l'autre asymptote à CF. Montrer que le point I d'intersection de deux asymptotes est un centre de symétrie pour CF. La CCF, soit U égale I plus IJ, donner une équation de la courbe de F dans le repère R' I U J. Écrire l'équation de la tangente TACF au point K d'abscisse 1, R. Existe-t-il de tangentes ACF qui sont perpendiculaires à T? Ben, soit dm, la droite d'équation y égale à x plus 2. Discuter suivant les valeurs de m le nombre de points d'intersection de CF et de m. Donc, on va traiter l'exercice à ben, soit f de x égale x au carré plus 3x plus 3 sur x plus 1. Et CF, ça courbe dans un repère IJ. ben. نبداو السؤال الأولاني. شكون عنده فكرة يرفع يده؟ شكون كيفاش نعمل ليتود دو فونكسيون؟ تفضل أمين، خلي الميكرو من عندك تفضل. مسيو عندنا ال f اللي هي فونكسيون راسيونيل. مش نسمع فيه. f est une fonction rationnelle. Allô. كيفاه مين ما سمعتكش؟ مسيو نحسبوا ال f prime تاع x. أول حاجة سا شنو l'ensemble définition نتاعو؟ r privé de moins 1. صحيح، هو R privé de moins 1. شقولنا في الفونكسيون هذه؟ مش une fonction rationnelle. Donc f est une fonction rationnelle. Donc elle est dérivable sur r privé de moins 1. Donc f est dérivable sur l'ensemble définition entière. Sur R privé de moins 1. Et f prime de x c'est quoi égal؟ dérivé نتاع f sur g الناس الكل نعرفوها اللي هي f prime fois g plus g prime fois f sur g au carré. هكا ولا؟ Donc تجينا x au carré plus 3x plus 3 prime facteur x plus 1 moins x plus 1 prime facteur x carré plus 3x plus 3, le tout divisé par x plus 1 au carré. Quoi égale cette dérivée? Dérivée de x carré plus 3x plus 3 égale combien? 2x plus 3. Très bien. Facteur x plus 1. Le dérivé de x plus 1 ou 1. Facteur x carré plus 3x plus 3. Le tout divisé par x plus 1 au carré. Égal. Donc, on va faire le développement. Donc, 2x carré plus 2x plus 3x plus 3 moins x carré plus 3x plus 3, le tout sur x plus 1 au carré. Voilà. Donc, à quoi égal? 2x carré moins x carré égale x carré. 2x plus 3x. On a un signe moins. On a un signe moins. Donc, هنا moins. هنا moins. Donc, 3x, 3x نحا. تبقى لنا plus 2x. 3 3 يتنحاو. Sur x plus 1 au carré. لقيتوها هكاكا؟
تكلم. هل الميكرو من عندكم؟ مش ياخد كلمة. عايشة لقيتها كيكة؟ Oui, oui. نعم. Oui, monsieur لقيتها هيك. أوكي. من بعد شو نعملوا طب بعد ما لقينا هيك كيكة؟ إيه حمد. هل الميكرو من عندك؟ Monsieur نعملوا f prime de x égale 0 وبويسك ونعمل السين زادة دو f prime de x et celui de x au carré plus 2x. صحيح. كي نوصلوا لهنا ديما تعلموها هذي. بعد ما وصلنا لهنا شو نعمل؟ نوصل لهنا ديما وصلنا لا ديريفير. وصلنا لهنا ديريكت نحطو f prime de x égale 0. شنو سينيفي لهنا؟ signifie le nominateur égale 0. X carré plus 2x égale 0. Ça signifie x facteur x plus 2 égale 0. Signifie x égale 0 ou x égale moins 2. Donc, f' dépend de quoi? Dépend de signe de nominateur, il est x carré plus 2x. Car x plus 1 au carré, je fais un strictement positif. Mais, بعد ايش نعمله؟ طب مش نعمله التابلو دو فارياسيون. هذا التابلو دو فارياسيون. tableau de variation de f. Voilà. Donc, on a là x moins l'infini plus l'infini. On câble choix. Un des valeurs. Où s'annule la dérivée s'annule donc on a là le 1 au tout de bas. Dérivée s'annule on a fait le moins 2 و 0. moins 2. بصفر moins 1 عندهم البر. Moins 1. Moins 2 ou 0. Voilà. Donc, à l'intérieur de la signe de moins A, donc moins, هنا plus plus. هنا f' de x, هنا variation de f. ممتاز. ده بعد كيفاش نعمله؟ تعود بوزيتيف شنو معناتها؟ معناتها كل كرواسون. croissant. هنا ديكرواسونت ديكرواسونت كرواسون. باش يكون كامل التابلو دو فارياسيون لازم نكمل فيه ليميتو بار هاكا ولا؟ باهي. دونك نعملو ساليسيماج ومن بعد نعملو ليميتو بار. باهي نبداو اف دو موان دو. moins 1 monsieur. شنو؟ اف دو موان دو قداش؟ moins 1. موان زان حسبتوها؟ باهي اف دو موان دو هي موان زان. تري و اف دو زيرو سهلة هادي توا. زيرو توا. باهي شنو بقى ريخ؟ الليميت متاع x envers moins l'infini و دي f دي x. ولا الليميت البورد. ليميت ها. باهي نبداو باش نخدمو ليميت de f de x plus l'infini. À quoi égale limite plus l'infini? Plus Égale l'infini limite plus de x l'infini. au carré. Plus au degré. X au carré sur x. لا 3x استنى 3x carré. Fonction هي قداش؟ Ah, x au carré monsieur. فونكسيون تاعنا قف الأخرى قدامي x carré يعني والأخرى x carré sur x. جينا limite plus l'infini تاع x égale plus l'infini. نفس الشيء limite de f de x plus moins l'infini égale limite en moins l'infini à x carré sur x
égale limite en moins l'infini تاع x égale moins l'infini. Donc هنا نحط هذه plus l'infini هذه moins l'infini هذه قداش قلنا moins 1 هذه قلنا 3 قالت لي ليميت في الموان 1 موان والموان 1 بلس بون هنا مش جينا موان لانفيني غادي نقص هيك من هنا بلس لانفيني يعني نخدموها هنا ليميت ديال اكس في الموان 1 نرومبلاس اكس بار موان 1 تطلع لنا موان 1 كاري بلس 3 فوا موان 1 بلس 3 كلها سور 0 دونك تبقى لي من فوق 1 sur 0 donc نعمل tableau de signe نتاع dénominateur أنا x أنا x plus 1 ليه عندي لهنا صنف في الموان 1 دونك لهنا موان ولهنا بلس كي نعمل في الموان 1 موان جينا sur 0 موان جينا موان لانفيني بون نكتبها هيدي أنا ما نكتبوهاش غلط هذه هما جوست أنا باش نفسر et limite de f de x الموان 1 بلس جينا بلس لانفيني فوالا دونك في هذا نكونوا كملنا étudier la variation به سؤال تو اسكو كي نلقاو ليميت في بلس لانفيني ايكال بلس لانفيني فيها انتربريتاسيون ولا ما فيهاش؟ تفضلوا لا علاش؟ لازمنا نحسبوا ليميت تاع دو اكس سور اكس. فوالا اوكي به السؤال اللي من بعده شنو قال لنا؟ شكون عنده الورقة قدامه ولا نرجع لكم لينونسي؟ Monsieur, montrer que delta yx plus 2 est une asymptote. ايتينا سامبل فوالا السؤال الثاني مونتري كو لو دو دلتا ديكواسيون y égale x plus 2 جينا سامبل شكون عنده فكرة كيفاش نفهموها هذه لا سامبل؟ Limite de x tend vers moins l'infini de f de x moins x moins فوالا x moins b. نعمل ليميت بلوز او موان لانفيني تاع اف دو اكس موان ليكواسيون تاع لاسامبتوت قداش قلنا؟ x plus 2. معناها بتجينا moins x moins 2. x plus 2 égale limite au moins plus ou moins l'infini كيف fonction interne هي x carré plus 3x plus 3 sur x plus 1 moins x plus 2 on multiplie par le même dénominateur x plus 1 sur x plus 1 donc on va trouver limite plus ou moins l'infini x carré plus 3x plus 3 moins un développement entre parenthèses x carré plus 2x plus x plus 2 le tout sur x plus 1 égale limite en plus ou moins l'infini x carré sera simplement x carré 3x moins 3x 3 moins 2 تبقى لنا 1 sur x plus 1 sur l'infini égale 0 donc نستنتج l'état d'équation y égale x plus 2 est une asymptote oblique à CF voisinage de plus ou moins infini. تفقين Oui, monsieur. شنو السؤال اللي من بعدها؟ السؤال اللي من بعدها خليك مونتري Préciser. que le point oui Non, monsieur, on a précisé une autre asymptote. préciser l'autre asymptote voilà نستنى في السؤال هذا préciser l'autre asymptote كيفاش l'autre asymptote مش شكون عنده فكرة؟ Monsieur, il y a un R privé de moins 1. Donc, x égale moins 1 est une asymptote verticale. voilà صح قينا on a limite de x de moins 1 moins مش قيناها moins l'infini et limite
f de x moins 1 plus égale plus infini. Donc, D d'équation x égale moins 1 est une asymptote vertical. verticale AC. Voilà. Voilà, donc les deux asymptotes نتاعنا. نمشيو تويك للسؤال اللي بعده سؤال 3. سؤال 3 montrer que le point I, point d'intersection de deux asymptotes, est un centre de symétrie. نحطوها معنا les deux asymptotes. L'asymptote الأولانية l'équation نتاعها x égale moins 1. L'asymptote الثاني y égale x plus 2. هاكا ولا؟ باهي ناخدو m de coordonnées ولا I هو سماها I de coordonnées x, y appartient à delta inter D équivaut à quel système avec x égale moins 1 ou y égale x plus 2. شو équivaut لهنا x égale moins 1 y égale moins 1 plus 2 égale combien de moins 1 4 1. Donc x sont coordonnées terre moins 1 le point d'intersection تاع الوهم تاعنا هذا الإي نتاعنا. الإي هذه مش مبيناها سنتر دو سيميتري. متفقين؟ montrer est un centre de symétrie. نعملو رابيل صغير. rappel I de coordonnées AB est un centre de symétrie de CF si et seulement si. شكون يقول لنا وقتاش نعملو centre de symétrie؟ C'est pour tout x appartient à EDF. صحيح. لازم هتلاقي des A moins x appartient à DF. Et f des A moins x égale db moins f de x. Voilà, x appartient de 2 A moins x appartient de F. Et f de 2A moins x plus f de x égale égale 2b. وإلا كما قالت زميلك f de 2A moins x égale 2b moins f de x. زو صحاح. هذه دونك الرابيل انتاعنا لازم نعرفوها. فوالا. دونك هذا لازم نعرفوه قبل كل شيء. كيفاش نبداو تو الخدمة نتاعنا؟ شنو الدومين ديفينيسيون نتاعنا؟ الدومين هو اير بريفي دو موان 1. بالنسبة لنا احنا شنو هو الأ وشنو هو البي؟ الأ هو موان 1 والبي هو 2. دونك 2A moins x c'est quoi égal 2A moins x؟ Et نعملو x لازمها différent du moins 1. Donc, moins x différent de 1. Alors, moins x différent de moins 1. معناه moins d moins x. لحظة عايش. حل الميكرو من عندي. هلا محمد اللي يحب يتكلم يحل الميكرو من عنده محلول خاطر الميكرو كما قلت هيك. واه مو باش الناس الكل نشاركوا مع بعضنا باش ناخذوا فكرة فهمت. كي واحد ولا زوز برك يتكلموا ما ناخذوش فكرة بيه. ليه شنو قالت زميلتنا برا مل عليه عايشة؟
On a moins x différent de moins 1, Voilà. signifie moins x différent de 1, signifie moins 2 moins x. بالشوي Ouais. شوي 2a moins x هي قداش 2a moins x Et moins 2 moins x. صح 2a moins x كما قلنا هي moins 2 moins x شو مش نبداو وقلنا يلزم كي تعود x ديفيرون دو moins 1 يلزم نلقاو هذايا moins 2 moins x لازم نلقاها ديفيرون دو moins 1 هاك ولا باهي Oui. ملا شنو Signifie moins x différent de 1. صحيت شنو نزيدو تو Moins 2 moins 2x différent de moins 1. différent de moins 2 plus 1 اللي هي معناتها تولي différent de moins 1 voilà donc conclusion si x appartenant à R privé de moins 1 qu'est-ce qu'on a moins 2 moins x appartient à R privé de moins 1 et توا نمشيو يلزم نعملو f de moins 2 moins x plus f de x يلزم نلقاوها égal à 2 هذي كي نوصل نلقاوها 2 دونك أموري واضحة نبداو الريداكسيون تاعي شكون خدمها هنا عباسي شكون خدمها باهي خدمتوهاش عايشة Mais c'est moi خدمتها نمشي نعوض. Oui, mais c'est moi نمشي نعوض moins 2 moins x في l'expression تاع f. بالطبيعة باهي نعملو صح نحسبو f de moins 2 moins x نرجعو l'expression تاع f ما تنساوهاش f هي x au carré donc moins 2 moins x au carré plus 3 facteur moins 2 moins x plus 3 كلها sur moins 2 moins x plus 1 à quoi égal moins 2 moins x نجم نكتبوها 2 moins 2 plus x au carré 2 plus x au carré الأخرى moins 6 moins 3x plus 3 sur moins x moins 1 donc à quoi égal 2 au carré 4 plus 4x plus x carré moins 6 moins 3x plus 3 sur moins x moins 1 donc on a x carré 4x moins 3x plus x les constantes 4 plus 3 moins 6 égale 1 sur moins x moins 1 نجم نخرجو moins لبرا x au carré plus x plus 1 sur x plus 1 احنا شنو قلنا كي لازم كي نجمعهم زوز نلقاو 2 راح نعمل f de moins 2 moins x plus f de x égale moins x carré moins x moins 1 plus ما عندهم نفس المقامات x carré plus 3x plus 3 كلها sur x plus 1 donc cela simplifie لهنا 3x moins x تبقى لنا 2x plus 2 كلها sur x plus 1 donc 2 facteurs communs x plus 1 sur x plus 1 on simplifie par x plus 1 donc on a trouvé 2 conclusion I de coordonnées moins 1 est un centre de symétrie de CF. في السؤال الرابع ترسي شكون رسمها؟ رسمتوها؟ عايشة Oui, mais
وي شبيكم الأخوة ما الميكرو ما يمشيش عندكم؟ اكتبوا لي في اللي بالك دي كيستيون. نور بن عاشور اوكي صمتوا ما يمشيش عندي. حل من عندك انزل عليه خاطر نور بن عاشور. أنا حليت لكم الميكرو شبيكم؟ شكون مازال ما تحلوش الميكرو؟ اكتبوا لي في اللي بال دي كيستيون نعرف. حتى مش نوصل الأسئلة اللي بهم الفايدة. هاني حليت. انزل على الميكرو انزل شفت الميكرو هذاك وين قدامك انزل عليه تا يتحل. زيد شوفوا من الموضوع سي بون. هاي ساوي إسراء حل من عندك ميكرو بهيك حسيت. أنا هاني رسمتها على جوج أبراهيم شوري هيك خبرك سينو نعاود نرسموها نعاود نكتب هيك من فونكسيون تشوفوها على جوج أبراهيم إكس كاري بلس 3 إكس بلس 3 هكاكا سور إكس بلس 1 فوالا. شفتوها كيف تجيكم الكورة بين نحط لكم لي زاسامتوت فوالا. شفتوها الكورة ها هاك السنتر دي سيمتري ها هاكا لو كوردوني موان زان سي بون لهنا باهي تويك وي سي بون. ها باش نعاود نرسموها جوست رسم باليد bon. هاني بجوج براوة باليد شنو يلزمنا نعملو شكون يعطينا فكرة نسوي حل الميكرو من عندك ولا ما يتحل باهي وي تو مسيو نرسمو وي سي بون عسلامة صح سيدك صح شريتك عايشك مسيو صافا قاعدة تفهم فينا ولا منظومة سهلين اي اي مسيو سافا على الآخر. سي بون. خدمت ليكزيرسيس 2 هو اللي مهم راه باهي شفتوا دونك الكورب ها هيك من غير ما نعاود نرسم هيك ولا نرسم هيك مع الورقة باش تبقى نتعداو برك. ماشي كبار كيفاش بلا بال ماشي خليه غير سمعت. دونك نرجع تو ليكزيرسيس نتاعنا اش يحكي ليكزيرسيس قال لك سوا U égale I le J. Donner une équation de la courbe. Donc, je mets le changement de repère. repère جديد هو R prime. l'origine تاعو U. l'abscisse هو U. والordonnée هو J. شكون ما عندوش فكرة على changement de repère؟ شمس اكتب شمس. هاي سيدي ركزوا معايا مركزين. شكون يعطينا كيفاش نخدم؟ عايش ماشي نعملو لي كوردوني متاع ام بارابور ار وبارابور ار بريم مثلا ام يعطيك الصحة. عندي نبدو كوردوني اكس هنكتبوا الفكرة نتاعنا ماشي نكتبوها ناخدو هكا سوا ام دو كوردوني بتيت اكس بتيت يغريك دون شنو دور لو روبير اتش اللي هو شنو او اي او اي جي جي اي ام هذيك نفسها دو كوردوني جراند اكس جراند يغريك دور لو روبير نتاعنا الجديد اللي هو روبير ار بريم اي يو جي هاكا ولا وي سي بون هنا باهي نواصل. قولوا لي كي ما تفهموش حاجة اكتبوا لي حتى اللي ما عندوش ميكرو يكتب هكاك خدمت يساوي دقيقة من بعد مل عليه كيسكون او ام نشوفو او ام يقال اي اكس ام تي ام بي اي ام اي ام كونتي هي شنو تساوي اي ام نعملوا رولاسيون دو شارج رولاسيون دو كونت شارج شنو تعطينا اي او
بلس او ام. ليش نجم نكتبها؟ نجم نكتبها او ام موان او اي. سي بون هنا ريلاسيون دو شال مفهومة بالبداية ولا ايه؟ وي أما ركزوا سأل أنت معي. اللي من بعد اللي علاش. كيف صار يومي متفقين؟ ما شو ايكيفو هنا؟ مش عندنا اي ام الكوردوني نتاعها نعرفها اي ام في مش في الريبير اير بري 12 في الريبير اير بري جراند اكس يو بلس جراند يغريك جي ايجال او ام الكوردوني نتاعها مش نخدمها في الريبير اي جي او ام هي هاي او ام إي بلس إكس. هاي اكس اي بلس يغريك جي موان الاو اي هي وي شنو؟ او هي اي موان إي موان جي. هي اي موان جي هاك ولا؟ وي وي نمشي شوية. شنو ايكيفو لهنا؟ ايكيفو جراند اكس الاو باش نعوضها الاو ها هو عطاها لنا الاو ها إي بلس جي. اي بلس جي بلس جراند يغريك جي ايجال اكس اي بلس يغريك جي هاك ولا؟ وي موان موان زي بلس جي. بلس. باهي اللي فاهم الاي نحطهم مع بعضها اكس اي واللي فاهم الجي وي وي اكس بلس جراند يغريك جي والاخر اللي فاهم الاي اكس موان زان اي واللي فاهم جي يغريك بلس ان جي هاكا ولا كي وي نعملوا وي ايدونتيفيكاسيون تو ما هو عندهم نفس الكوفيسيون بار ايدونتيفيكاسيون وي الاكس شنو مش تولينا الاكس هي اكس موان زان جراند اكس وجراند اكس بلس جراند يغريك كوا يغال هي يغريك بلس ان هاي بلس. كيفاش؟ إكغيك بلس أنجل. اه شنو ايكيفو لهنا لوبجيكتيف نتاعي انا باش نكتب جراند اكس جراند يغريك اون فونكسيون دو جراند اكس هاكا ولا؟ وي وي دونك لهنا ما نكتب هيك cherchant une équation de CF relativement au repère R' coordonnée U J. شنو تعطينا لهنا؟ نبداو بالساعة خدمة بنشوف شوي. M appartenant à CF équivaut à quoi? Y à quoi égal? Petit y. مش هي لقيناها x plus 2 هي f de x plus 2 x plus 2 plus 1 sur x plus 1 هكا ولا؟ فهمتوني كيفاش عملتها هذه ولا ما فهمتونيش؟ لا كاين صحيح نفسر هيك هذايا باهي مش احنا كي نرجعوا تو خلينا نرجع هكا شويه ما بالسمتوت نتاع البكري ولا. يعطيك الصحة كعملنا لسانتوت مش كي طرحنا لهنا وين هاي اف دي اكس مو اكس بلس 2 لقيناها 1 سور اكس بلس 1 معناتها اف دي اكس نجم نكتبوها اكس بلس 2 سور 1 بلس 1 سور اكس بلس 1 وهاو مش نفسركم علاش كي نرجع احنا لهنا نحسب كي نرجع هذه هاي شنو تعطينا ومش نوحدوا المقامات تعطينا x بلس 2 فاكتور x بلس 1 هكا ولا بلس 1 سور x بلس 1 باش تقتنعوا بها باش بعد ما تقوليش من جبت تعطينا x كاري بلس 2x بلس x بلس 2 بلس كيفاش تكلم
question تاع x باش نعملوها بالليميت نتاع f de x sur x lorsque x tend vers l'infini. هذه اسمها ديكومبوزيسيون، عملنا لها ديكومبوزيسيون نتاعها. لقيناها حسي اغزر لي تبع معايا يا سيدي واش فهمت. x كاري بلس 3 x بلس 3 sur x بلس 1 هاني نفسها الفونكسيون هي f de x. سينو ثم دي كيستيون من الاول شنو يعطيك كان خدمتوه من الاول. ها هو نعطيك مرابيل صغيره. رابيل كتعود عندنا f de x بولينوم سكون ديجري، بولينوم بسكون ديجري على واحد مثلا بون ax كاري بلس bx بلس c sur dx بلس p. فهمت؟ المهم من فوق بولينوم سكون ديجري من لوتا افين ديما يقول لك montrer que f de x égale alpha x plus bêta plus gamma sur dx plus p. فوالا ديما يعطينا الحكاية هذي. متفقين؟ ونورمالمون من الأول يسألك عليه، أما احنا أنا طلعناه. باهي نواصل ولا باش نرجع تو خاطر. باهي شنو كتبت أنا لهنا؟ باش كتبت ام ستيلو m appartenant à CF équivaut y égale x plus 2 plus 1 sur x plus 1. متفقين؟ كلمة هذا Oui, Oui. monsieur. Oui, c'est bon, monsieur. يعطيكم الصح. باهي باش نرجع ما تنساو شنو كتبت راوين باش ما ننساهمش. كتبت راهو جرانت اكس يقال اكس موان 1 وجرانت اكس بلس يقال يقال بلس 1. هذوما ما تنساهمش. انا لوبجيكتيف تاعي باش نكتب جرانت اكس اون فونكسيون دو جرانت يقريك. متفقين؟ ايكيفو اكوا هنا تابعوا معايا. دونك نعاود نكتبهم شدوا معايا. جرانت اكس يقال اكس موان 1 وجرانت اكس بلس يقال بلس 1. باهي قلنا قداش جرانت اكس اكوا يقال X moins 1. جرانت اكس يقال اكس موان 1. شنو معنات بيتيت اكس اكوا يقال جرانت اكس بلس 1. Plus 1. والاخرى هنا جرانت اكس بلس جرانت يقريك اكوا يقال يقريك بلس 1. أي. فوالا معناتها جرانت يقريك اكوا يقال ولا بيتيت يقريك حاجتي بيتيت يقريك Grand X يقال plus X, grand Y moins 1. صحيت. جرانت اكس باش عاودناها جرانت اكس. بون نخليها جرانت اكس جرانت يقريك نخليها سي بون هاكا هو سي بون. باهي دونك شنو تبقى لنا هنا؟ نرجع بيتيت يقريك جرانت اكس بلس جرانت يقريك موان 1 Moins 1. égale petit x c'est grand x plus 1 Plus 1. plus 2 d'accord. Oui. والأخرى Oui. plus 1 sur petit x c'est مش grand X. x plus Plus 2. 1 plus 1. متفقين؟ Oui. باهي تبقى لي grand y أكوا يقال يمكن عندي غلطة ثبت هنا زيد ثبتوا معي في الخدمة. متفقين؟ أنا عالشغل هذا تخدمي معايا. باهي خلينا نثبتوا في الكالكولا. باهي قلنا اي ام يقال يو بلس ام يقال ام و اي دونك équivaut x plus y. ديك سي بون سي بون سي بون سي بون سي بون سي بون. باهي
نخليكم البازي تفكروا فيه شوية. خلنا نشرب شريبة مية هنجيك. كاين مرة غلط هنا. الإي شنو الكوردوني نتاعها؟ فوالا الإي هو موان 1. شفتوا كيفاه غلطوا لنا؟ دونك على هذاك شفتها نرجعوا لهنا. دونك لهنا ردوا بالنا الإي هو مركزين معي عايش. وي شفتوا لهنا صح. ها هي الغلط. الإي الكوردوني نتاعها قداش؟ هي موان 1. دونك لهنا هي موان زي بلس جي. شفتوها؟ جي. شفت علاش تظهر الغلطة باش نعاود. دونك لهنا تولي لي بلوس، لهنا تولي موان. باهي دونك صحا. دونك تولي إكس بلس، ولهنا مش يا إيكغيك أخي موان مش زي. مش وقت كيفاش بنشوف قلت؟ الفاكتور، مش وقت بنشوف الفاكتور إي أو، وقت بنشوف الفاكتور إي أو باش نعملو زيرو مع إكس إي ولا؟ هي شنو فيكتور أو إي إي. أو. هي تعكس من بعض. نقعد عكست بعض، فهمت؟ على هذاك أي انتم غلطتوا، ملوا علي بالغلط. ايه هاسي مش مشكلة. تبعك مرة تبعت مخ. به اكس اي بلس ايكغيك اكس بلس ايكغيك جي بلس. دونك سي بون. نعمل ايدونتيفيكاسيون. دونك اكس ايكال اكس بلس 1. فوالا. والاخر ايكغيك نعاودها. دونك اكس بلس ايكغيك اكوا ايكال Y moins 1. يعطيك الصح ايكغيك موان 1. فوالا. دونك نورمالمون تو مش نلقاوها الصحيحة. فوالا نرجعو. دونك لهنا نعاود نكتبها. قلنا x plus 1. Donc grand X égale, petit x égale grand X moins 1. Voilà, c'est bon. مش تطلع لي بالضبط. ولهنا x plus y قداش قلنا؟ Y moins 1. y moins 1. voilà très bien. لا إله إلا محمد رسول الله. y moins 1. به. Donc y égale x plus y plus 1. Voilà, c'est bon. كي نرجع تويك ال y égale x plus 2 plus b. تو لهنا باش نفسخو هذا ونعاودوها. باش نعوضوها لهنا بتيت y. دونك x plus y plus 1 égale petit x. قداش خلينا x moins 1 plus 2 plus 1 sur x moins 1 plus 1. Voilà, c'est bon. Comptez bon. X ou x seront simplifiés. شفتوها؟ فوالا. تو مش تطلع لنا حاجة صعبة. مش تطلع لنا y égale. نهزو الواحد من غير 2 إلا واحد. واحد اثنين. تبقى لنا 1 sur grand X. فوالا. هذه إيكواسيون تاع هيبربول. ديما جينيرالمون مش تلقاو يا هيبربول يا بارابول حاجة هكا. دونك في الريبير الجديد مش تولينا الإيكواسيون تاع هيبربول.